Ça va mieux. مش لازم نسألكم علاش انتم هنا، نعرف. شفت تو احنا ماذا بينا كي بسرعة وما ترجعوا لنا. على خاطر هذه راهي استثنائية، مش كلك كيما هكا. فهمنا معه. اش عمرك؟ 16. Trop jeune. انت 16 15. خير على خير. على كل حال مش على خاطر عامله واحد ما عندوش مستقبل. المهم هو كونه ان شاء الله تو نوليو عندنا مستقبل. نعملوا عليكم انتم. هو جماعة هنا لاهين بكم وشوف الحلو والواحد مش ديما يلعب مش ديما. لكن كل حال ما دام موجود يقولوا خير. مرحبا. تكوين يكون سلوك نلاحظوه سلوك قويم وقت اللي يخرج يتم بعث. نعم سيد الوزير مطلع déjà يخرج بعث مشروع ولا يخرج باش يخدم من برا. ساعات عائلاتهم هما منحدرين من عائلات، يا اما عائلات ترفضهم يا اما عائلات ضعيفة. والمتابعة مشكل في ال accompagnement سيد الرئيس. الرعاية يخرج يبقى شغل.